حضرة الزعلان بيش مزعلك؟ انا المداريك اكثر من هلك، تجرح وتقسو وشغل تستحملك. شوية خل احكي الحكي مو كله بحظك وبختك. قلت لك يوم لا، من عرفتك صرت خيط بغرزك. المشكلة اللي تعزه يتعزز عليك، تصير ويا سهل يستسهلك، بس علي متعصب ووجهك جديد. السفن غرقت لو حريقة معملك. زين اعرفك غمتك بعض الوجوه، الشياطين تجي بهيئة ملك. يجوز ما مثل وابالغ بالكلام، الظاهر انت تقدر اللي يستغفلك. انا لا اتاخر بموعد عليك، ولا اتركك تنتظر لا بهذلك. هذا طبعك ما تحب الروح بيك، وركض تركض ركض.